المهم الدراري، بالرجوله، بلا ما تخسرونا، راه حطيت لكم قبيلة الفيديو اللي قبل من هذا. رجعوا la chaîne، دخلوا غتلقاوه. الفيديو اللي قبل من هذا راه لحت لكم فيه الايميل ديال واحد compte السمطه صفراء. ال mot de passe غنلوحو لكم في الفيديو الجاي ديال غدا ولا بعد غدا. المهم وقت ما رحت الفيديو، المهم غدا ولا بعد غدا، عاولوا عليه، تسناو الفيديو. واللي سبق دا ال compte الدراري بصحتو، راه السمطه صفراء وشرق اوسط. راحت لكم شي تصاور ديال شي واحد التصويره ديالو في الاخر ديال داك الفيديو. واللي رجع وتفرج فيه يدير like ويدير لهذا الفيديو حتى هو like. راه المهم شجعوا بالرجوله، كيما حنا كنحطوا لكم شي حاجة مزيانه شجعونا. وبالنسبة للدراري، شي وحدين كيبقاو يقولوا نصاب ما نصاب، عطينا شي الدليل باش نعرف راسي راني نصاب. هادشي كل تيبقى يخسر، كيبغي ما حاقد عليك ولا ما. المهم الدراري، اللي كان باغي يتبادل، اللي كان باغي شي عنده شي compte اي serveur طايح له في تاكيد الهويه، يدوز privé، نشوف ديك تاكيد الهوية دايرة ونقدر نحلو ليه تاكيد الهويه، نقدر نحلها ليه. المهم راه ديما كنخليكم نمرتي في ال description، في صندوق الوصف. المهم وتنتمنى منكم كلشي كومونتيرات في الفيديو اللي فات، كلشي كلشي كلشي، 10 20، المهم على ما قديتو راه غادي ال shop واللعيبات. وتهلاو الدراري بالرجوله، الدعم، الله يرحم لكم الوالدين، تهلاو.